مشاهدينا الأفاضل، نصل بكم الآن إلى ملف النقاش الصحي لنهار اليوم مع الدكتورة جهرة أولاساب الحاضرة معي في الأستوديو، أخصائية في أمراض النساء والتوليد. صباح الخير ومرحبا بك معنا. صباح النور، صباح النور لكل مشاهدينا الكرام. إذن حديثنا اليوم دكتورة عن سن اليأس المبكر لدى النساء، فقط تعريف بسيط لسن اليأس المبكر. نعرفوا سن اليأس هو انقطاع الدورة لمدة 12 شهر، يعني مدة عام كامل، مع وجود هرمونات عالية وكل الأعراض، يعني تعرف أنه المبيض حبس من أنه يخرج البويضات ولا يخدم وظيفته أنه تبويض كل شهر. هذا هو سن اليأس المبكر. باش نقولوا باللي سن يأس مبكر يعني هي يكون قبل عمر 40 سنة، لأنه سن اليأس لاج مويا، يعني العمر اللي نورمالمون المرأة تكون فيها سن اليأس هي انتر 50 حتى 52 سنة. هذه هي لا موين جينيرال. كي تكون قبل 40 سنه نعيطوا لها سن اليأس المبكر. اذا في الاونه الاخيره تم تسجيل حالات كثيره يعني تعاني من سن اليأس المبكر. ما هي الفئات العمريه اللي انقاست بهذا المرض؟ يمكن ان نقول انه مرض. هي نقدر نقول عليه مرض، لان الاعراض والمشاكل يقدر تحصل لها المراه ابخي اللي خلينا نهتموا بهذا المشكل. هو سن اليأس المبكر، المشاكل تاعو يعني هي انقطاع الدورة، تكون مرأة وعدم قدرتها انها ترفد تحمل الانجاب، سي سا. اي اون بليس يكونوا عندها الاعراض، العرق، لي بوفي دو شالور، تكون عندها الاوستيوبوروز يعني هشاشه العظام، باسكو الهرمونات انقطعوا مبكرا. يكون عندها تبول لا ارادي، تبول كل وقت، تكون عندها الجفاف المهبل، مشاكل في العلاقه. هذوك يخلوا نقدروا نقولوا باللي مرض، يعني هذوما اعراض ويقدروا يسبوا امراض ابخي. هذوما اعراض ويسبوا امراض ابخي. علاش سن اليأس نهتموا به المبكر؟ هي سي بور بريفنير، يعني اون تريت لا مالاد، نداويوها ونعطوا لها دي تريتمون بور ايفيتي سورتو هشاشه العظام، وانه المراه تقدر تعرف باللي عندها انها قريب تدير سن اليأس باش تقدر تجيب اولاد، ولا الفيروكور تروح دير تلقيح ولا دير حوايج اللي يخليوها تقدر. هل تم على مستوى عيادتكم يعني تشخيص حالات شابه جدا بهذا المرض؟ هي باش نقولوا سن اليأس المبكر يعني هي انقطاع الدوره مده 12 شهر، يعني عام ما عندهاش. ما نحبوش نلحقوا انه يكون عندنا سن اليأس. on fait le diagnostic، يعني نديروا تشخيص تاع l'insuffisance ovarienne précoce، يعني نقص في التبويض المبكر، يعني المبيض يبدا ينقص منه المخزون البيض ويكون قرب قبل 40 سنه، يعني ما نلحقوهاش، ما نخليوش لمالات حتى تلحق انه سن اليأس. لازم اون في لو دياغنوستيك، يعني نديروا التشخيص تاع سن اليأس المبكر بيان افون، قبل ما تلحق هذوك انقطاع الدوره تاع 12 شهر. كيفاش تعرف؟ انا عندي حالات باغ اكزومبل بارتو دون لو موند، حالات تاع 22 سنه عندها ضعف التبويض، 25 سنه، 30 سنه، وحاجه راهي في تفاقم، راهي بزياده كبيره. سي ان موتيف فريكون دو كونسلتاسيون. اون فوا دو بلوز اون بلو دي فام اللي عندهم ضعف التبويض، ضعف التبويض. كيفاش تعرف المراه باغ اكزومبل اللي بداها ضعف التبويض ولا عندها مشاكل؟ هي انها لي سيكل كور، يعني عندها الدوره الشهريه نتاعها تولي قصيره، اوليو ما تكون 28 يوم تولي عندها 24 يوم، تولي عندها 23 يوم، 20 يوم. هذا اول سين اللي يخلي المراه elle fait attention et elle consulte pour faire un bilan. تكون عندها باغ اكزومبل دي كيست، شاك فوا تروح عند الطبيبه تقول لها يا دي كيست. كانت هذه كلمه وزير الخارجيه وزير الشؤون الخارجيه والجاليه الجزائريه بالخارج السيد رمطان العمامره خلال بدايه اشغال الندوه الثامنه حول السلم والامن في افريقيا بولايه وهران. اكيد المستجدات سوف نرصدها لكم خلال المواعيد الاخباريه القادمه. الان
نعود لاستكمال بقية النقاش مع الدكتورة جهرة أولاساب الحاضرة معي في الأستوديو. كنا نتحدث عن سن اليأس المبكر لدى النساء. إذن فقط نكملوا وين توفقنا توقفنا دكتورة. فقط كيف يتم تشخيص هذه الحالات وما هو معدل التشخيص يوميا؟ هي معدل كما سبقت وقلت، المعدل انه في تزايد مستمر، عندنا 3 4 حتى 5 حالات يوميا. سي دي فام اللي عندهم 30 سنه 20 سنه 25 سنه، سواء تعرف باللي عندها بداها ماشي نقدرش نقولوا سن الياس كاريمون، مي بداو لها بدات تقرب لهذا السن الياس المبكر، انها دير ان بيلون هرمونال، دير تحليل تاع الدم وتعرف باللي لا ريزيرف اوفريان تاعها يعني المخزون تاع المبيض يندير تحليل اسمه AMH الهرمون انتي ميليريان. هذا تلقاه اقل من 0 ولا 0 اقل من 1 ولا اقل من 1. هذا تعرفوا. ولا يكون عندها ديجا اعراض كما قلت لك، انها الدوره الشهريه تقصر، اليوم تكون 28 يوم، ولا اللي عندها دوره تاع 30 يوم 32 يوم 28 يوم تولي عندها دوره تاع 26 يوم 24. سي تري الارمون، سي تري انكيتون. الفو كان كونسولت، يعني تبدا تشوف باللي الدوره بدات تقصر، سي ان سيني دو كونسولت. تبدا تعرف باللي مده الحيض قليله، يعني فقدان الدم يكون قليل، تنقص الدوره، تعرف باللي بدات المخزون تاعها بدا ينقص. تبدا تكون التبويض تاعها يبدا يقرب لو 9 جور 10 جور، تعرف باللي المخزون تاعها بدا ينقص. اذا اضطرابات في العادات الشهريه قبل ما نلحقوا منبهات، قبل ما نلحقوا انه سن الياس كونفيرمي، يعني خلاص المبيض، خلاص المخزون تاع المبيض. العامل الوراثي ايضا هناك، يعني اسباب تقولي لي على اسباب الانسفيزونس اوفاريان ولا سن الياس المبكر. هي هناك اسباب عديده، تكون جينيتيك، يقدر تكون جينيتيك اللي هما سي دي مالادي جينيتيك مورثه، يعني تكون في لافامي تاعها ديجا يماها راحت لها الدوره لاج دو 38 37. هذه المراه سي فور بوسيبل اوسي هي تكون كيما يماها، يعني رافده لي ميم جان. هنايا واش نقدروا نوصيو للبنات انهم يتزوجوا مبكرا ورابيدمون يديروا غروسيس، اللي سي دو فير رابيدمون حمل، ما تستناش باسكو يماها دارت سن الياس مبكر. يقدر يكون لي مالادي اوتويمون. لي مالادي اوتويمون هي الجسم تاعنا يخلق مضادات للجسم تاعنا، يعني كاينه مضادات كيما اللي عندهم الكواتر، ماشي لو سامبل كواتر، مي سي لا تيرويديت، يعني عندها التهاب في الغده الدرقيه. هذا الالتهاب يعني سي الجسم تاعها دار دي زونتيكور كونتر لو كور لوي ميم، كيما يدير على ضد الغده الدرقيه، يدير ضد المبيض ويقتل لها كاع البويضات. طيب تحدثنا، اسمحي لي، كاين مازال اسباب عديده اخرين. تفضل. هذه لي زونتيكور، كاين لي زوريون، لي انفيكسيون فيرال، يعني تكون طفله صغيره هكذا وشدها لي زوريون سي التهاب تاع الغدد اللعاب، يصرى لها اوسي التهاب في المبايض، ويصرى لها نقص في المخزون. كاين اللي تخلق ديجا مخزون ناقص باسكو لا ماما في الوقت الحمل تاعها خدات هرمونات، كانت تدير بزاف لو ماكياج، كانت تدير بزاف لي بارفان، لونفيرونمون لي توكسيك، تخلق ديجا مخزون ناقص. المرأة تخلق مخزون، يعني بلا ما يكون هناك عامل ديجا وراثي، ولا بلا ما يكون مشاكل تاع الجسم يتاكي في روحه. هنايا وسي نوصيو المرأة الحامل كي تكون المرأة حامل تبتعد عن الستريس، تبتعد على مواد التجميل، تبتعد على توسكي توكسيك، تاكل صحي، تاكل هيلثي، يخلي المخزون تاع البيض تاعها، سيرتو كان رفدت الطفله، المخزون تاع البيض تاعها يكون كوريكت. كاين اللي دات مازال لا شيميوثيرابي، يعني مساكن دي زونفون اللي يكون عندهم دي كانسير اي تو، يديروا لا شيميوثيرابي، لا راديوثيرابي، هذه تنقص وسي المخزون. كاين اللي عندها لوندوميتريوز هي بطانه الرحم المهاجره، بطانه الرحم المهاجره هذه وسي تنقص المخزون. كاين اللي دارت عمليه استئصال مبيض لانه كان عندها كان عندها ان غرو كيست كي كانت صغيره، ولا كان عندها لا ترومب تاعها صار لها ان تورسيون دو لا ترومب اي تو، دارت عمليه استئصال. يعني هادو كاع الاسباب اللي يخلوا المخزون تاع المبيض ينقص. شكرا لك يا دكتورة. يعني كنا نتمنى أن نواصل النقاش، لكن نظرا لضيق الوقت نتوقف عند هذه النقطة.
إن شاء الله تكون عندنا مواعيد أخرى ونتحدث عن هذا الموضوع. عودة إليكم مشاهدينا.